المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة يواصل مسيرته المذهلة نحو المجد بعد أن حقق إنجازا تاريخيا بوصوله إلى نهائي كأس العالم في خطوة غير مسبوقة لكرة القدم المغربية والعربية. لقد كانت رحلة الأشبال مليئة بالتحديات، لكنهم تجاوزوها بروح قتالية عالية وأداء جماعي رائع، ليؤكدوا للعالم أن هذا الجيل الذهبي هو فخر المستقبل الكروي للمغرب. وفي النهائي المرتقب سيكون الموعد أمام المنتخب الأرجنتيني، أحد أقوى وأعرق المنتخبات في العالم، مواجهة بين طموح الشباب المغربي وخبرة المدرسة الأرجنتينية التي اعتادت على خوض المباريات الكبرى. المنتخب الأرجنتيني يدخل اللقاء بطموح رفع الكأس، بينما يدخل أشبال الأطلس بثقة البطل الذي لا يعرف المستحيل، بعدما برهنوا في كل مباراة أنهم قادرون على مقارعة الكبار والوقوف ندا للمنتخبات العالمية. المباراة النهائية ستقام يوم الاثنين العشرين من أكتوبر عند منتصف الليل بتوقيت المغرب، أي ليلة الأحد، وستنقل مباشرة على القناة الرياضية الأرضية المغربية. أجواء استثنائية تنتظرها الجماهير، التي ستملأ القلوب بالحماس والفخر دعما لأبطالها الذين شرفوا الراية الوطنية في هذا المحفل العالمي الكبير. إنها ليست مجرد مباراة، بل لحظة تاريخية قد تخلد اسم المغرب في سجلات كرة القدم العالمية. فهل يتمكن أشبال الأطلس من تحقيق الحلم والتتويج بكأس العالم لأقل من 20 سنة؟ شاركونا توقعاتكم وآراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد حول جميع مواعيد المباريات القادمة.